وتصور واهري نصاب. أمين جمع راسك، راه خوها كيقلب عليك ولا واعي على خزيت. درسنا اليوم يتعلق بالاخلاق. يقول الشاعر: انما الامم الاخلاق ما بقيت، فانهم ذهبت اخلاقهم ذهبوا. بنتي شريفة تيقول واحد المثل مغربي قديم يجلب اللوتان لابد يعترف. فتحينا في سبب براعي الراس. مزيان تبارك الله. النحلة كسرت محمد وتنفخ راس حماد. استاذ هذا مضربني. حسبي الله ونعم الوكيل. يجري بينا في بلا ما يعطر. يلا بغيت بالمناسبة كاع نديرو لك شي تصويرة. صورة؟ تبقى بيني وبينك ذكرى. الو شريفة، اش هاد المصيبة باش صحتي راسك؟ صورك مع أمين، دارو فضيحة في الانترنت والبورطابلات. ولدي كلشي ساق الصواب. باباك خوك. الو شريفة. الو حنا في هاد الهضره تيقاش فيها لا حنا ثلاثه. عجبك الحال؟ عجبتك الشويه اللي درتي ليا بنتك؟ حلي الباب، حلي اليوم غادي نفضي معاك، حلي اليوم غادي نقتلك، حلي باغي عندي متصلين بيا من الصباح جي شنو واقع؟ صاحبي راه عندي لك واحد المفاجأة واعرة وغادي تعجبك وغتنسيك في خدمتك. اش المفاجأة؟ عطيه التليفون. ماشي شريفة هادي؟ بنت حميد. مسخوطة. سكر خي حميد غيخرج لي العقل. شريفاتي بنت حميد مسخوطة اسكر خي خرجي لها شحال صعيب تيقف في شي واحد تمر سنين الولف وتلقى راسك واحل بين التياب اللي حسبتيها صديق يولي فيك يتشفى. هادي قصة ديال بنت سميتها شريفة، كانت تبيه عطاتو كل حاجة، شلا دموع طاحت ليه كانت محتاجة. حلمت الشحال وعاشت في الخيال، ما كانتش عارفة باللي الحب غدار. دارت ايام تصيد مصدمة كبيرة من هداك اللي شاركت حوايج كتيرة. خسارة صاحبي الخلطة كانت ثقيلة، دموع نازلة غدا جراية. شريفة غلطت غلطة بين الناس تلقى حيرانة، والدموع تحكي عن الغدر. كان حلم بجرح انكسر، مكشاف حكم القضاء. دموع نازلة غدا جراية، شريفة غلطت غلطة بين الناس تلقى حيرانة، ودموع تحكي عن الغدر. كان حلم بجرح انكسر، مكشاف حكم القضاء. حد بالشرف على ود الحب، مش حب هذا اللي كله كذوب. لعبوا بيها لعبة دياب، الحب الغدار اللي كان سباب. دفنت حياتها واختارت الحل، خلت موراها ناس كتسأل كيف يكون هذا الحب اللي هكا المصير. شمع سنين طويلة في الاخر هكا يصير، هكا قالوا الناس هكا عياو يقولوا. ظالم ومظلوم مصيرهم كان واحد، هو الموت وربي عليه